بكم ان شاء الله في فيديو جديد. هاد حسن مزاري. بارك نهضر. ما نضطروكش، هذا زوين حسن. عنده على الجديد هادشي على الغزالات. عاد مع البنات. هاد الزبلاء الكرام عندنا المحل التجاري ديال دائرة التجويد، وحنا كنديروا سي حسن. اللي بغى شي حاجة حسن مرحبا به. ضروري يصوروا حسن، باغي يبان حسن. لا لا لا، ماشي. ها انتم البنات اللي بغى يجي اللي بغى شي حاجة جات حسن مرحبا به. عنده شوف تجربة في الميدان وتجربة تقريبا وماكياج ديالو. ضروري. كتوجد لذيذ، كتوجد. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. الله شي اقتصاد غزال. التجهيز. اقتصاد التجهيز. باش تكون موجود ديما جديد. حسن شحال الطريق هادي؟ هادي دايرة حنا promotion بدر ساعة. promotion. 70 درهم. 70 درهم. هادي اللي كتخاصني انا. ها انتم البنات. وانا كنهضر معاهم. ها انتم يلا. مزيان تبارك الله. كما كتلاحظوا الآن. مرحبا بالزبائن الكرام. الحمد لله المحل تاعنا هو يوم خاص بالموجي، محل معروف على المستوى العالمي المحلي والوطني. حنا كنخدموا المحل كنبداو ما هو جديد في عالم التجهيز، في عالم المكياج، كلشي عنده غزال تبارك الله. الحمد لله المحل عنده واحد المصداقية بالتجربة ديالنا الحمد لله، بالمعرفة ديالنا في produit chimique، produit cosmétique. حنا الناس اللي عندنا التجربة الحمد لله كنحاولوا نتعاملوا مع الزبائن بأحسن الحالة ديال الشهر، خاصة الحالة ديال الرجال ديال الشعر. donc أي واحد عنده أي واحد عنده شي مشكل في الشعر ديالها يعني نحاولوا نعرفوا المشكل فين كاين وكنتريتيو معاها. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. حنا الحمد لله كنشوفوا الزبائن الحمد لله اللي كيكونوا واعيين وكيفهموا مزيان، لان التجميل ماشي حرفه سهلة. كما كنلاحظوا الاخوان والاخوات، الناس la plupart دايرين خاطرين السلعة، كتبقى ديال الماكياج، ديال القافه، ديال البابا، ديال les accessoires. donc ما كاينش اختصاصي في واحد ال domaine، مثلا ما كتلقاش واحد ال domaine اختصاصي، donc صعيب باش يفهم واحد حاجة ويعطي فيها التخصص ديالو ويعطي فيها. donc حنا la spécialité في هاد ال domaine كنتمنوا العمل ديالنا، تنعطيو الوصفات اللي ممكن. كاين شي حوايج ماشي ضروري تشريها ال client، توريها كيفاش نستعملو ال produit، les caractéristiques فيه، les coordonnées، comment utiliser ال produit، شنو هما المعايير اللي في المنتوج، فوقاش يمكن يستعمل، فوقاش يمكن يستعمل ال produit. donc الحمد لله الامور عندنا مقننه مزيان بواحد الدقة الحمد لله. هذا هو اللي تيمشيو فينا الزبائن ديالنا الحمد لله. يلا تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.